ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا رحمة عبد النبي وقناتي اسمها مطبخ رحمة عبد النبي. النهاردة هنعمل مع بعض قرص طرية وهشة وحلوة جدا وبمكونات بسيطة واقتصادية. مش هنعجنها بلبن ولا هنعملها بزبدة، وهتعجبكم جدا وتطلع هشة قوي. ناكلها بقى مع كوباية شاي او كوباية لبن، او ممكن نحط على الوش بتاعها ده عسل وناكلها كده، بتبقى حلوة جدا. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. بس الاول لو لسه ما اشتركتوش في قناتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا اي فيديو جديد، وتعملوا لايك للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. يلا بينا نشوف ايه المكونات بتاعتنا. اول حاجة هنجيب بولة تكون واسعة عشان نعرف نعجن فيها، وهبدأ احط كوباية مية دافية. لازم المية تكون دافية علشان الخميرة تبدأ تشتغل وتنشط. وبعد كده هبدأ احط 4 معالق من الزيت، ويكون زيت نوع نضيف وفاتح علشان ما يبقاش ليه طعم. وهحط معلقة كبيرة من الخميرة الفورية. ومن اهم الحاجات اللي لازم احطها مع الخميرة عشان تبدأ تتفاعل وتنشط هي السكر. هحط برضو معلقة كبيرة من السكر، وهقلب بقى كل المكونات دي مع بعض. لازم اقلبهم كويس قوي. اول ما احس ان هم اختلطوا هبدأ احط بيضة. البيضة تكون بدرجة حرارة الغرفة، وبرضو هكمل تقليب فيهم كويس قوي لحد البيضة دي ما تختلط مع المزيج اللي كان عندنا. يبقى انا كده المواد السائلة اللي عندي حطيت كوباية مية، المية تكون دافية. حطيت 4 معالق زيت، والزيت يكون فاتح ملوش طعم، زيت نباتي عادي. وحطيت معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر، واخر حاجة حطيت بيضة. بعد ما قلبتهم كويس حطيت 2.5 كوباية من الدقيق وعليهم ذرة ملح، وهقلبهم كويس قوي مع بعض. وبعد كده هبدأ اعجن بايدي تاني. اهم حاجة نعجن كويس. العجينة دي عايزاها في الاخر تكون بتلزق. هنفضل نعجن كده كويس قوي. وبعد كده هبدأ ازود نص كوباية دقيق كمان. انا كده زودت نص كوباية من الدقيق وعجنتهم كويس قوي. انا عايزاها زي ما انتوا شايفين كده تكون بتلزق، ما تقلقوش. بس التلزيقة دي هي اللي هتخليها هشة قوي في الاخر. هسيبها تخمر لمدة نص ساعة لحد ما يتضاعف حجمها، وبعد كده هرجع تاني عشان اوريكم هنعمل ايه. اهم حاجة اغطيها واسيبها في مكان دافي، وده هيكون شكلها بعد ما النص ساعة ما عدت. شوفوا قد ايه اتضاعف حجمها. هبدأ بقى احطها على جنب، وعلى الرخامة او على اي حاجة انتوا هتحطوها عليها هنبدأ نرش رشة بسيطة من الدقيق زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. انا عايزة الدقيق يكون عازل ما بين العجينة والرخامة، عشان زي ما قلتلكوا العجينة بتلزق جدا. فهبدأ بقى كده بالراحة ابدأ انزلها. ما تقلقوش خالص لما تلاقوا العجينة بتلزق قوي كده، انا عايزاها بالطريقة دي. هبدأ احطها وهقلبها على الوش التاني برضو على شوية دقيق. يعني اول مرة حطيتها على الدقيق وبعد كده شلتها ورشيت شوية دقيق كمان ونزلتها على الوش التاني. هبدأ بقى اقطعها واحاول ان كل كورة او كل قطعة تبقى قد بعض. انا قطعتها 8 قطع. الاول قطعتها 4 ارباع، وبعد كده كل ربع قطعته 2. زي ما قلتلكوا على قد ما تقدروا خلوا كل قطعة متساوية علشان القرص كلها كل واحدة تبقى قد بعض. هنبدأ بقى ناخد كده اول قطعة. لو لقيتوا او حسيتوا ان ايديكوا بتلزق قوي بسيط قوي، تحطوا شوية دقيق من المرشوش ده تمسكوه بس، وهو كده هيكفي بالغرض. انا مش هحتاج ابل ايدي دقيق قوي، بس هي مجرد لمسة بسيطة. هعملها زي الصورة بتاعت الدنانير كده زي ما احنا بنقول. هنجمع كل الطروف على بعض ونقفلها كويس قوي لحد ما تبقى بالشكل اللي هو الكورة.
هنحطها على جنب، واهم حاجة برضو نتأكد ان احنا حطينها على دقيق علشان ما تلزقش على الرخامة. هنفضل نعمل نفس الطريقة دي لحد ما نخلص كل الكمية اللي عندنا. زي ما انتوا شايفين كده الكور تكون متساوية كده. خلاص دي اخر كورة عندي. هبدأ اجيب اللبن يكون دافي، وهجيب سمسم. هبدأ بقى اخد كل كورة بنفس الحتة اللي انا بمسك منها دي، مش هغيرها، وانا ماسكاها بنفس الطريقة مش هسيبها. هبدأ انزلها جوه اللبن وهطلعها احطها في السمسم زي ما انتوا شايفين كده، وهبدأ ادوس عليها بالراحة قوي. هعمل معاكم واحدة تانية، همسكها من نفس الحتة اللي انا قلتلكوا عليها اللي احنا كنا قافلينها، واحطها في اللبن كويس قوي. لازم اللبن يكون مغطيها كويس، وبعد كده احطه في السمسم. هبدأ بقى ادوس عليها كده عشان تاخد الشكل الدايرة زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. وهبدأ اخدها برضو من نفس الحتة دي، واحطها على ورق زبدة مدهون نقطتين من الزيت. يعني حتى ورق الزبدة دهنته زيت علشان ما يلزقش برضو فيه، اضمن ان مفيش اي حاجة هتلزق مني. وهبدأ ادوس على كل قرصة كده بايدي لحد ما افردها. خلوا بالكوا هي لسه هتختمر وهيتضاعف حجمها، ولما تدخل الفرن تاني هتعلى. زي ما انتوا شايفين ده شكلها. هبدأ بقى اخلص كل الكمية اللي عندي بنفس الطريقة. هحطها في اللبن الاول، وبعد كده احطها في السمسم وادوس عليها كويس، وبعد كده احطها في الصينية وادوس عليها تاني. انتوا المفروض اتعلمتوا بقى خلاص. زي ما انتوا شايفين كده بالظبط اللبن يكون دافي زي ما انا قلتلكوا كده. بقت تمام عندي. هسيبها تخمر لمدة نص ساعة في مكان دافي لحد ما يتضاعف حجمها. دي خطوة مهمة جدا علشان الخمر ده او التخمير ده بيديها الهشاشة اللي من جوه دي ومش بتبقى مكتومة. ده شكلها بعد ما اختمرت نص ساعة. هبدأ ادخلها الفرن على درجة حرارة 200 او اعلى درجة حرارة عندكم لمدة ربع ساعة. وبعد ربع ساعة هبدأ افتح عليها الشواية لمدة دقيقتين بالظبط، ونخلي بالنا نفضل واقفين جنبها علشان ناخد بالنا من الشواية. انا حطيتها في الرف اللي في النص. لو عندكم مروحة جوه الفرن شغلوا المروحة، بتدي نتيجة حلوة جدا وبتوزع الحرارة كويس. وده شكلها بعد ما طلع. قد ايه هي هشة وجميلة وطرية قوي من جوه. شوفوا شكلها حلو ازاي. بعد ما طلعت القرص من الفرن وسبتها تهدى خالص وطلعتها كمان من الصينية، بدأت ادهن وشها بالعسل الابيض. لو مش عندك عسل ابيض ممكن تعملي الشربات اللي هو مية وسكر، ولما يبقى تقيل شوية ويبرد خالص برضو ادهني وشها بيه، بيبقى طعمها حلو جدا. وده شكلها من جوه. شوفوا قد ايه هشة وطرية وجميلة. بجد هتعجبكم جدا. ما تنسوش لو عجبتكم الطريقة تعملوا لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس، وتكتبوا لي رأيكم تحت في الكومنتات. ما تنسوش جربوها وادعولي. بألف هنا عليكم يا رب.